الحمد لله العليم بما كان وما يكون، المدبر الحكيم فلا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وأشهد أن لا إله إلا الله الكبير المتعال، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمد رسول الله سود الخلق وعين الكمال. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المبعوث بين يدي الساعة، وصاحب الحق والشفاعة، وأفضل من دعا إلى الخير يتباعه، فله السمع والطاعة. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أهل السنة والجماعة. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المسلمون، إذا رأينا ما نحن عليه الآن من فساد الأخلاق ومجاهرة الفساق بأوصاف النفاق، رأينا بغيا شاسعا بين المسلمين وتعاليم الكتاب المبين وسيرة خاتم النبيين، وما أبعدنا بين الصحابة والتابعين وبين الذين يكذبون بيوم الدين ولا يحضون على طعام المسكين. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا كان أمراؤكم خياركم، وأغنياؤكم سمحاكم، وأموركم شورى بينكم، فظهر الأرض خير لكم من بطنها. وإذا كان أمراؤكم شراركم، وأغنياؤكم بخلاءكم، وأموركم إلى نسائكم، فبطن الأرض خير لكم من ظهرها. والله لا تقوم الساعة إلا على شرار خلق الله، ولا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله، ولا تقوم الساعة حتى يرفع القرآن، ولا يحجون بيت الله الحرام، وحتى يظهر الجدال ويكثر القتال فتقل الرجال، وحتى يكون امرأة، وحتى يكون 50 امرأة القيم الواحد. وكذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ذهب الصدق ورفعت الأمانة واستخف بالصلاة وظهر اللواط والزنا وتشبه الرجال بالنساء وفاض المال عند السفهاء، فانتظروا أمر الله يا عباد الله. وقال الله تبارك وتعالى: وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. فاتقوا الله عباد الله، فاختاروا أسباب حياة القبور من التوبة إلى الله من الذنوب والمعاصي وتلاوة كتابه والعمل بما فيه لعلكم تهتدون. فيه من الفائزين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم.